دوك نحكي لكم على الفيلاخ ونحكي لكم على l'expérience ديالي. ضحكت لي قالت لي عندي شوارب مسمومه. عم بالكم شكون اللي عندهم شوارب مسمومه؟ اللي عندهم شوارب هكا زعما خيط، شواربهم خط مستقيم. Alors دوك البنات، انا surtout في هاد العفايس تاع la médecine وكامل، شوفوا، je suis très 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 sincère. انا انسانه صريحه. انا علاش نروح نخبي ونقول oh non, c'est naturel شواربي، وانا l'Algérie كاع على بالها بي شاربي معوج وشارب هذا ماشي قد هذا. Alors رحت عند دكتور جنات احسان اللي conseillاوني، اللي نسقسيه نقولوا لي حابه ندير filler باش يولي هاد الشارب قد هذا، نسقم شواربي، يقول لي روحي عند دكتور جنات احسان، c'est la meilleure في هذا ال domaine تاع ال filler. Alors رحت عندها، قصتها، قلت لها دكتور voilà، شوفي les lèvres تاعي راهم هذا كبير على هذا، هذا معوج منا، هذا رايح منا، الضحكه تاعي تخسرت من les lèvres تاعي. قالت لي je suis là، قالت لي انا نسقمهم لك. انا خفت، ما نكذبش عليكم، خفت parce que c'est ma première expérience وما حبيتش ن partager معاكم au début. قلت حتى نشوف ال résultat final. ال résultat final, c'était après سمانه، parce que عندي سمانه ملي درتهم. قلت après سمانه باش نقدر ن partager معاكم، نمد لكم point de. قلت لكم déjà انا دكتور جناد نتبعها ça fait des années وعلى بالي بلي elle est compétente. كنت شفت les retours تاعها في mes cousines، في mes copines، في ريما بيوتي اديك تاني شفتها، راحت عندها plusieurs fois. Donc هي اللي زادت encouragاتني كي شفتها ت suivi عندها et tout، زدت encouragيت باش نروح عند دكتور جناد احسان et je suis trop trop satisfaite. دوك نحي برك le filtre نوريكم mes lèvres sans filtre. الخدمه تاعها ما شاء الله. شوفوا، ça pique un petit peu parce que c'est des injections دخلهم لكم في ال contour تاع les lèvres ديالكم، mais غير تنحي تشكا يروح، c'est supportable. Le premier, deuxième jour يتنفخوا شويه، après يولوا très naturels. وكل وحده وال volume اللي تحبوا، donc ça dépend. تمد لكم même l'étiquette تاعكم فيها ال volume، c'est garanti، ما تخافوا ما والو. طبيبه حياتها كاع وهي تقرا، خدمتها. Voilà البنات، رحت عند دكتور جنات، قلت لها نفخي لي شواربي، نفخت لي نيفي. قالت لي بونوس، تنفخي شوارب النيف gratuit. Je rigole. كيفاش نبيضو les zones intimes؟ D'accord. الحاجه الاولى البنات، باش تبيضي les zones intimes لازم يكون le poil ما فيهاش، parce que le poil incarné ولا le poil كي يبدا ينوض هو اللي يبين لك la peau تاعك noire في les aisselles ولا في le maillot. الحل الوحيد اللي يخلي، solution numéro 1، c'est ازاله الشعر نهائيا بلازر. ديري une ولا deux séances، تشوفي ال résultat sur place. Dans 2-3 jours تشوفي ال résultat، تشوفي بلي le poil تاعك ما راحش، ما راهوش ينوض. و dans 20 jours ولا غير ديري une ولا deux séances de laser، تبداي تشوفي بلي le poil تاعك ما راهش ينوض، واذا كان نايض ينوض ويطيح. تشوفي بلي هذيك la partie بدات تولي كيما la peau، زعما les aisselles تشوفيها تولات كيما la peau تاع ال bras تاعك. تشوفي بلي le maillot تاني ولا كيما la couleur تاع ال cuisse، كيما la couleur تاع les jambes. تبداي تشوفي بلي la couleur تاع la peau تاعك بدات تبيض وحدها غير تنحي le poil. بعد t'éviter les rasoirs، t'éviter automatiquement كي ما يكونش كاين poil ما تكونش épilation بال rasoir ولا ب la crème ولا ب n'importe quel produit ولا ب la cire. La cire تاني force à force تجعد la peau. La cire ماشي تاع ال wax، تاع الرجيله، تاع العسل، هذيك تجعد اللحمه، طيح لك la peau تاعك. Donc la seule solution, c'est laser. Donc دكتور جنات احسان عندها l'appareil تاعها la diode بزاف شابه. Je sais pas les prix à peu près شحال، دخلوا هنا la page تاعها سقسيوها. الشعر نهائيا، ما تخافوهاش parce que انا personnellement درتها. دوك نحكي لكم على l'expérience تاعي. انني دايره واحد 15 séances peut-être ولا 20 séances هكذاك، مانيش شافيه، mais انا le poil الحمد لله، كنقول لكم presque ولا خفيف في quelques zones. Les aisselles راح لي définitivement. عندي les jambes، les demi-jambes راحوا لي définitivement. Le visage او ينوض لي خفيف. ماشي كيما كان بكري. انا j'avais une barbe بكري، جبتكم، كان عندي problème hormonal، donc laser il m'a sauvé la vie. Les aisselles قلت راح لي définitivement le poil، le maillot شويه légèrement، حاجه vraiment خفيفه، donc مازال لي quelques séances ونتهنى définitivement. هادي de 1. De 2، لازمكم les séances تاعكم يكونوا مور بعضهم. انا علاش قعدت 2 ans وانا ندير في laser؟ Parce que انا ما نلتزمش، ما نكملش les séances تاعي، دائما نحب. Voilà، donc اللي راهي حابه دير un filler، مهما كان l'effet، ما تخافيش، ما يبانش les 2 jours برك الاولاني، يتنفخ شويه ومن بعد خلاص. تحبي ديري effet naturel، تحبي ديريهم pulpeux ou pulpeuse، c'est comme vous voulez. Laser لازمكم تسويفيو les séances تاعكم، تجوزو عند الدكتور احسان consultation، هي تقول لكم واش لازمكم. Même انا هاد الايامات ان شاء الله حنبدا un détox، حنبدا، bon، بديت déjà un sport وبديت واحد les compléments alimentaires راني ناخذ فيهم. لازمني برك un régime alimentaire اللي جاني صعيب parce que je bouffe. لازمني un régime alimentaire، donc غير نبدا je vais tout partager avec vous le plus tôt possible ان شاء الله. Enfin، à partir de demain نبدا نبارطاجي معاكم واش راني نشرب comme complément، le régime alimentaire. Ça va شويه؟ جا راجلي كبرة. الريجيم البنات، قلت لكم باذن الله راح نبارطاجي معكم كلش، و même le poids تاعي avant et après، est-ce que شينت ولا لا لا، كامل les détails راح نحطهم معكم. كاين حاجه تانية البنات، اللي ما يقدروش يديروا لازر، نسيت ما هضرتش عليكم، حبيت نقول لكم surtout في les aisselles، parce que هما اللي يبانو grave. لبسي جبار، لبسي ديكولتي ولا مع العرايس، تبان يدك باللي يبان les aisselles تاعك بلي les noires. Donc كاين un produit انا نستعملو يبيض en même temps ما يخليكش تعرقي، déodorant naturel تاع سيلاني، روعه، اقسم بالله البنات لو كان نصور لكم les aisselles تاعي كش ولاو، je suis choquée، je suis choquée. اباكم انا faut savoir j'ai beaucoup utilisé le rasoir كي كنت صغيره، donc كانوا عندي des parties noires في les aisselles. من نهار استعملت، bon، درت لازر راح لي le poil définitivement، ومن بعد استعملت هاد لكم هاد déodorant naturel تبيض، روعه روعه. ومن بعد نوريها لكم، ما عندي في la salle de bain في داري، اني في دار عجوزتي. اذا شفتوا ال fauteuil تشوفوا ال rose عرفوا بلي عند عجوزتي. قلت لكم بلي مانيش في داري، غير ندخل دار نوري لكم هذيك déodorant تاع سيلاني، روعه كيفاش تبيض لكم les aisselles تاعكم، mais c'est énorme. ما تزيدوش كاع ديروا les déodorants، parce que les déodorants chimiques تاني حبيبتي كحلوه البيطان، بالك ها، fais attention. Voilà les copines، ان شاء الله تكونوا استفدتوا شويه معايا، et puis voilà، حبكم.